السلام عليكم الخوت الدراري والدريات. بالنسبة للناس اللي تيبغيو يعبئوا غير 20 درهم، ودابا راه مع اورونج ولات تدوز غير 200 درهم، جبت لكم الحل الطريقة ديال 2025 كيفاش تشارجي حسابك غير ابتداء من 20 درهم. اول حاجة الناس اللي ما عندهمش حساب، هاد الطريقة كيفاش يفتحوا حساب، تجيو لهاديك، تجيو One Click، تتخليو هاد المعلومات كيف ما هي، تضيفوا code promo باش تستافدوا من البونيس M 20 25. بالنسبة لهاد ال code promo الخوت، راه شحال ما عبأتي المرة الاولى شحال ما تضوبل، خاصك غير تفعل النمرة والايميل والمعلومات الشخصية عاد يمكن لك تستافد. نعمرو هادي، نكليكيو على هادي. سمحوا لي الاضاءة شوية ما ماشي هي هذيك. نعمرو هاد الخانة. هنا قالك اختار ماما الراجلين، بقى ممر، ها هو. هذا هو ال code وال mot de passe اللي تيعطيكم في الاول، تتكوبيوه ولا تتسكرينيوه، ومهم تديروا suivi. ها الحساب دابا تفتح. دابا كيفاش نشارجيو حساب اورونج مبقاتش خدامه ولا انوي تدوز غير 200 درهم. بالنسبة للناس اللي بغات تعبئ 20 درهم، راه تيمشي يفتح حساب في كاش بليس ويحط فيه هذيك 20 درهم، وهذيك الساعة يتواصل معايا. اول حاجة يكوبي هذا ال ID، يعطينا ال ID اللي هو هذاك، حنا عاطينا الشركة باش تنعبئو. ها هما تنقلوا هذاك ال ID، ها هما 11 11 65 65 29 29 16 69 16 69. تنكليكيو هنا، حنا مثلا غنصيفطو 20 درهم، صافي راه وصلت لهاد الحساب هذا. ها هي نخرجو نجيو لهنا، ها هي 20 درهم، ها الوقت ديالها مع 2:52. ها هي غنخرجو من l'application نعاودو نرجعو غنلقاوها تحطت. هذه هي الطريقة، اسهل طريقه باش تعبئو 20 درهم او الفوق او 50 درهم. راه يمكن لك تفتح حساب في كاش بليس. ها 20 درهم، ولا درتو code promo اللي وريتكم ديال M 20 25 وتدخلوا المعلومات ديالكم الشخصية، غتستافدوا من البونيس اللي 100%. شحال ما حطيتي 100 درهم غتولي لك 200 درهم، حطيتي 200 درهم غتولي لك 400 درهم. المهم هذا هو الفيديو، ها النمرة في الوصف اللي بغى يشارجي الحساب ديالو مرحبا، لاين بيت ولا 1xBet.